السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إخواني أخواتي. نتمنى كذلك أنكم تكونوا في صحة جيدة، ومرحبا بكم قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. اليوم إن شاء الله وتلبية لطلب بعض الإخوان في التعليقات غادي ندير لكم الدرس على بلو. الوغ بلو في اللغة الفرنسية اللي ما كيعرفش لو مو بلو فهو كيتنطق بثلاثة ديال لي فاسون، 3 فاسون. Alors il se prononce soit plus, soit plus, soit plus. باش ما يبقاش عندكم إشكالية في النطق ديال plus, vous devez faire attention et suivre la leçon jusqu'à la fin pour bien la comprendre. Alors plus كتنطق plus ou bien plus. على حساب المعنى ديال plus في الجملة، وكذلك على حساب المكان ديال بلو داخل الجمله. هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه ان شاء الله. اول شيء المعنى ديال بلو في الجمله كتاخذ جوج معاني، يا اما كتجي في لا فورم نيجاتيف نو بلو ابدا، سي كلير نو بلو. الوغ الا جات في معنى النفي هنايا دائما هاد بلوس كتنطق بلو، ما كنطقوش اس وما كنطقوش زد. il ne mange plus. C'est bon. Il ne dort لا ينام plus. يعني ما كنطقوش هاد اس. Il ne dort plus. هذه الحالة الأولى. C'est clair. Alors plus كتنطق plus إلا كانت في لا فورم نيجاتيف. نشوفوا دابا الحالة الثانية ولا المعنى الثاني ديال plus هي اللي كتجي في لا سوبيريوريتي، في الأفضلية ولا في لا كونتيتي، في الكمية. في الكمية أكثر من. بلو كتجي كذلك أكثر من. هنايا فاش كتجي أكثر من في الجملة وفي المعنى ديالها، هنايا بلو كتاخد ثلاثة ديال لي فورم، سوا بلوس سوا بلو سوا بلوز. غنشوفو الحالة الأولى اللي بلو كتنطق بلوس. كتنطق بلوس فاش كتكون متبوعة بدو بلوس ان نون. بلوس إلا لقيتوها متبوعة بدو بلوس ان نون كنطقو بلوس. Par exemple, il mange plus de viande que moi. Mais comme كتلاحظوا plus précise de viande S. C'est bon. Plus précise de viande. Donc, كنطقوها plus. Il mange plus de viande que moi. الحالة الثانية اللي بلو كتنطق بلوس هي إلا كانت بريسيز ان فيرب. بريسيز ان فيرب كتحدد لنا لو فيرب. باغ اكزومبل سعيد بوا بلو كو موا، يشرب أكثر مني. Alors هنايا سعيد boit plus. Alors plus précise quoi le verbe. Alors ici je prononce plus. سعيد boit plus que moi. هذه هي جوج حالات اللي كنطقو فيها plus plus. الحالة اللي كنطقو فيها plus غادي نشوفوها دابا، ou bien plus. الحالة اللي كنطقو فيها plus هي الحالة اللي كيكون فيها بلو كتكون دوفون ان ادجيكتيف متبوع بصفة، وهاد الصفة كتكون مبتدئة بكونسون، ماشي فوايل، بكونسون. سي كلير. بلوس ادجيكتيف بلوس وداك الادجيكتيف خصو يكون بدو بكونسون. باغ اكزومبل ma mère est plus gentille que la tienne. من أمك. Que la tienne. أمي أكثر لطفا من أمك.
الوغ هنا كيما كتلاحظوا بلو باش متبوعة ان ادجيكتيف، وهاد لادجيكتيف كومونس با كونسون، الوغ كنطقو بلو، ما كنديروش بليس، سي فو. On dit ma mère est plus gentille que la tienne. يعني متبوعة بان ادجيكتيف، وداك لادجيكتيف متبوع باش داك لادجيكتيف مبدوء باش بان كونسون. الحالة الثانية هي بلو كتكون متبوعة بادفيرب، ادفيرب كذلك هنا كنطقو بلو، كنطقو بلو. هذه الحالة الأولى. هذه الحالة الثانية كتكون متبوعة بادفيرب. باغ اكزومبل mon ami court يجري plus que par exemple plus désolé ما درتش l'adverbe plus vite que toi. Voilà. Mon ami court plus vite que toi. كتلاحظوا هنايا plus متبوع باش adverbe vite. alors هنايا كنطقو plus. سي كلير. الوغ كاين جوج حالات اللي كنطقو فيهم بلو، هي فاش كيكون متبوع بادجيكتيف كيكومونس باغ كونسون، وكذلك كيكون متبوع بان ادفيرب. الحالة اللي كنطقو فيها بلو بلوز هي حالة وحدة، حنا نشوفوها دابا، هي حالة واحدة، هي فاش كيكون بلو متبوع باش بان ادجيكتيف plus متبوع بان ادجيكتيف، وداك لادجيكتيف كومونس باغ فويال. سي بون. فاش كيكون ادجيكتيف مبدوء بفويال هنايا بلو كنطقوها بلوز. J'espère que c'est clair. Alors je dis ce chien est plus agressif que le tien. Ce chien est plus agressif que le tien. علاش؟ لأن plus متبوعة بادجيكتيف، وهذا l'adjectif commence par une voyelle. J'espère que vous avez bien compris la leçon. Quand est-ce qu'on lit plus, quand est-ce qu'on lit plus et quand est-ce qu'on lit plus. كنشكركم جزيل الشكر على متابعتكم الدرس إلى النهاية. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.